تحية من عند الله عليكم مباركة طيبة. بدأنا في هذه السلسلة الجديدة من سلاسل الربوبية في القرآن الكريم، وبدأنا بالدليل الأول والثاني، واليوم الدليل الثالث. الهدف من هذه السلسلة القصيرة هو إعادة ترتيب الأدلة الواردة في سلسلة ربوبية جبرائيل، إعادة ترتيبها على نحو تصبح متسلسلة منطقيا وأسهل للاقتناع وأوضح. وبالتالي ستجدون هذه السلسلة حلقة تلو الأخرى في بداية سلسلة ربوبية جبرائيل، لتكون مقدمة أكثر وضوحا وأشد إقناعا، لأن ترتيب الأدلة في حد ذاته يلعب دورا مهما، وبالتالي الخروج بنتائج دقيقة. فدليلنا الثالث على أن الرب في القرآن من حيث الأصل هو ليس الله ربنا، هو ليس الله، وإنما الله هو أعلى بكثير، وهو رب العالمين وليس فقط ربنا. فمن الأدلة على ذلك إذن الآيات الكريمة: وقتل داود جالوت وآتاه الله الملك. لمن؟ لداود. ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب فبهت الذي كفر. إذن هاتان الآيتان هما الوحيدتان اللتان تذكران أن الله آتى شخصا محددا الملك، فداود آتاه الله الملك، وهذا الشخص أيضا آتاه الله الملك من غير ذكر اسم هذا الشخص. وهاتان الآيتان وردتا أيضا متلاحقتين، بينهما فقط حوالي 7 آيات، فوحيدتان تذكران إيتاء الله الملك لأشخاص محددين، وأيضا قريبات من بعضهن، لأن هذا إشارة إلى اشتراكهما في المعنى. فكل ذلك ليدلك على أن ما أوتيه داود إنما هو ذاته الذي أوتيه ذاك الكافر، فداود مؤمن وذاك كافر، ومع ذلك هما الوحيدان اللذان أشير إليهما بأنهما حصلا على هذا المستوى العالي جدا من القوى الخارقة. فالقوى عند قوم موسى مثلا ليست بهذا المستوى العالي، عندما خاطبهم المصحف ونسب إلى الله أنه جعلهم ملوكا، فهذا يدل على قوى خارقة، ولكنها ليست بهذا المستوى العالي جدا. بينما في أماكن أخرى من المصحف فذكرت آيات أن الله يؤتي الملك لمن يشاء ونحو ذلك، لكنها لم تحدد أشخاصا بعينهم. فبداية حاج إبراهيم هذا الكافر ليدعوه إلى الإيمان، حاجه بأنك لا يصح أن تكون أنت ربا، وإنما عليك اتباع ربي، أي اتباع جبرائيل. فاستعرض له جانبا من قوى جبرائيل وقال له ربي الذي يحيي ويميت. لكن هنا وعلى غير العادة، لأن هذا الكافر لديه قوى خارقة، هذا الكافر لم يجد فيما قاله إبراهيم ما يجعله يعبد رب إبراهيم، فقال أنا أحيي وأميت، أي أنا أحيي وأميت أيضا، فلماذا أعبد ربك الذي يفعل شيئا وأنا أفعل مثله؟ لذلك كله عندما اتضح لإبراهيم أن هذا الكافر قواه قريبة من جهة ما لقوى ربنا، عندئذ انتقل إبراهيم على الفور إلى مستوى أعلى من التحدي، إلى مستوى ليس فوقه أي مستوى، إلى مستوى لا يقدر عليه إلا الله وحده، وذلك بأن تحداه بأن يغير النظام الشمسي الحالي، وهو شروق الشمس من مشرقها الحالي وغروبها من مغربها. عندئذ انتهى التحدي لصالح إبراهيم، وذلك لأن هذا الكافر لا هو ولا غيره قادرون على أن ينافسوا الله في اختصاصاته. إذن ملخص القصة أن إبراهيم قال ربي الذي يحيي ويميت، قال ذلك الكافر أنا أحيي وأميت، فعندئذ قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأتي بها من المغرب. إذن انتقال إبراهيم من ذكر ربه إلى ذكر الله
هذا لا يمكن أن يكون عبثا وتسلية في القرآن. اضطر إبراهيم إلى أن ينتقل من ذكر ربه إلى ذكر الله لأن هذا الكافر لديه قوى عالية جدا، فاستنجد ولجأ إبراهيم إلى ذكر صفات الله ذاته. إذن هذا دليل واضح قطعي على اختلاف هذا الرب الذي ذكره إبراهيم عن الله. هذا ربنا جبرائيل وذاك هو الله سبحانه تعالى عما يصفون. والتفسير التقليدي الذي هو شائع في كتب التفسير هو أنهم فسروا قول الكافر أنا أحيي وأميت بأنه كان ملكا على شعب ما واستدعى أحد المسجونين في سجونه وقال أنا سأحيي هذا الرجل، بمعنى أني سأعفو عنه ولا أقتله، حيث كان من المقرر إعدامه من قبل. ثم أشار إلى شخص آخر وقال بأن هذا حي ولكني سأقتله، فأنا إذن أحييت ذاك وأمت هذا، فأنا أحيي وأميت. لكن هذا التفسير المجازي لا قيمة له ولا يصح أصلا في علوم التفسير. عند السنة والشيعة وعند أهل الأرض لا يصح اللجوء إلى تفسير مجازي إلا إن كان مستحيلا الاعتماد على التفسير الحرفي، والذي يسمونه علماء التفسير التفسير الظاهري، بمعنى ظاهر النص، ظاهره يقول يحيي ويميت، إذن هو يقصد إحياء وإماتة. ما الذي يدفعنا إلى أن نفسره مجازيا؟ لو كانت هناك أدلة وقرائن تدفعنا إلى ذلك في المصحف لفعلنا، لكن على العكس تماما كل آيات المصحف تؤكد أن هذا الشخص يحيي ويميت فعلا. والدارس لجميع حلقات هذه القناة يعلم تماما ماذا نقول، ويعلم كم هي الأدلة كثيرة جدا على نفي اللجوء إلى المجاز في حالات كهذه، ولكني سأذكر الآن دليلا منها، حيث أن البشر في المصحف لا يميتون أحدا وإنما قد يقتلوه، لكن مصطلح الإماتة لا ينسب إلى بشر بأنه هو الفاعل له. مثلا وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم. إذن الآية واضحة بأن كلمة مات أي مات من تلقاء ذاته ولم يقتله أحد ولم يتسبب أحد في موته. والحالة الثانية ربما إذن يموت أو ربما يقتل، يتعمد أحد قتله فينسب القتل للبشر عندئذ. أما أن تعتقد أن الموت والقتل في المصحف بمعنى واحد فهذا يعني أنك تتهم المصحف بالركاكة اللغوية، وأنه يذكر شيئين ومعطوف أحدهما على الآخر وبمعنى واحد. هذا سيكون من العبث ويكون اتهاما منك للمصحف بما ليس فيه، حاشاه. إذن الإماتة نسبت في المصحف إلى ربنا وإلى الله على اختلاف في التفاصيل التي سنراها في سلسلة حلقات الإحياء والإماتة، ولكنها في كل الأحوال لم تنسب نهائيا إلى أحد من البشر الإماتة، بينما نسبت إلى هذا الكافر بما أن الله آتاه الملك، أي بما أن له حالة خاصة هو وأمثاله من الحالات النادرة ذوي القدرة الخارقة، فهو يستطيع أن يميت ويحيي. طبعا هناك اختلاف بين إحياء الموتى مثلا وبين أن تقول أحيي وأميت ولا تذكر الموتى، وهكذا اختلافات كثيرة، لكننا اليوم نتكلم عن جزئية محددة. بالتالي لو كانت التفاسير التراثية التي تقول عن هذا الكافر بأنه استدعى شخصا حيا وقتله لكان عليه أن يقول أنا أحيي وأقتل وليس وأميت، حتى ينسجم قوله مع بقية آيات المصحف، بما أن التفاسير التراثية كلها لا تؤمن بأن هذا الشخص لديه قوى خارقة، فما دام إنسانا عاديا فيجب أن يقول أقتل ولا يقول أميت. لكن في كل الأحوال الآية واضحة في أن إبراهيم اضطر أن ينتقل من الحديث عن ربه إلى الحديث عن الله، مما يدل على أن ربنا في القرآن ليس دائما يقصد به الله، والحمد لله رب العالمين.